اصبح الخير اخي، فاين اخي؟ عندك ندوخ، عندك ندوخ. علاش اخي؟ احسن مدينة اخي بالنسبة لي انا بلادي. المهم كل واحد راك تعجبو بلادو. هاد الديكور هذا هذه هي العريش كاملين اخاي، من العرايش جميع الدول ولا جميع المدن العالم. تحياتي لناس العرايش مرة اخرى، تحياتي لناس العرايش، تبارك الله عليكم اخاي. حنا لازلنا هنا كنتمشاو. المهم بالنسبة للعرايش اخاي راه تقع شمال المملكة المغربيه، وكذلك هي مدينة العرايش فيها هذا نهر اللوكوس، المصب ديالو في المحيط الاطلسي، شاطئ راس الرمل، ميناء العرائش، المدينة القديمة مدينة العرائش. المهم مدينة العرائش راه واعره، مرحبا بكم، مدينة مؤمنة وكذلك فيها مرافق سياحيه، وكذلك فيها مطاعم السمك وفيها خضر، منطقة غنية بالخضر لان هي منطقة زراعيه، وكذلك غنية بالفواكه لان هي منطقة تتميز بالزراعه. وكذلك العرائش فيها غابات، غابة الأمبيكا وغابة الأسطال وغابات أخرى. ومرحبا بالجميع، هذه نهاية السنة، مرحبا بأي واحد. وكذلك الصيف كيكون واعر عندنا، المدينة كاملة بحورة، ما كنستعملوش المسابح في هذه المدينة هذه. علاش؟ لأن المدينة كلها بحور كاملة، تقدر تبحر هنايا، تقدر تبحر الجهة الأخرى، تقدر عاوتاني الضفة الأخرى هكا كاملة واعرة، كاملة تقدر تسارع وتعوم فيها. وتبارك الله عليكم أخي، هادشي اللي كاين. المهم الكبيبات اخاي، كاين واحد المقاهي هنايا كطل على هاد البحر هنا، كطل على الواد عفوا، او كاينه ساحة باب بحر، وكذلك كاينه باب بحر. المهم هذه كاملة مدينة قديمة. ملي كتدخل المدينة القديمة كتشوف ما هو تراث، البني قديم، بني قديم، معمار قديم، معمار عرائشي. عرائش راه مدينة قديمة. وكذلك كتبعد ماشي بزاف كاينه مدينة ليكسوس، ليكسوس او الشميش، الجبل ديالها هذاك الجبل ديال ليكسوس. كذلك صافي هادشي اللي كاين. مرحبا بكم في العرايش، عاوده مرحبا بكم في العرايش. جميع السكان مدينة العرايش كيرحبوا بكم كاملين بكم. المهم شوف خليكم معايا، غادي ندخلوا حتى الاخر ديال هاد البلاصة هذا، حتى النهاية ديالها. هنا المهم غادي نمشيو. قلت لكم راه العريش واعرة، نخليكم معنا. دابا العريش كاملة تبان من جهة وحده. راه واحد المنارة كبيرة، فارونه او منارة، كاين هاد المنارة هادي والمناره الاخرى. المهم هذا مدخل ميناء العرائش، وكذلك هو نهر اللوكوس او مصب ديالو محيط اطلسي كبير. شوفوا هذا عشاق الصيد بالقصبه، تقدروا تمارسوا الهواية ديالكم هنايا في هاد الضفة هادي ولا في الضفة الاخرى، ولا في هاد الرصيف هذا ولا في الرصيف الاخر. وكذلك العريس راه كاملة غادا هاد الشكل هذا. المهم بداية من هنا هو شاطئ كامل صخري، شاطئ صخري. بغيتي الشاطئ الرملي كتنتقل للضفه الاخرى، شاطئ راس الرمل، عبر الحافلة او عبر السيارة. وكان هناك كان مراكب بحال هذه، مراكب. المهم هذا كيتسمى باساخير، باساخير. دابا هاد باساخير هذا ما بقاش كيقوم بواحد العملية سياحية، كان كيقوم بنقل الناس من هنا، كينقل الناس من هاد البلاصة هذه، نقل الناس من هاد الضفة هذه للضفه الاخرى لهنايا، لهاد الجهة هذه، لهاد الجهة هذه. المهم ثمن الرحلة كان شحال هذه؟ كان ب2 دراهم وطلع 3 دراهم. وفي 2021 اما 2020 ما بقاش هذا باساخير او المركب التقليدي. بالمقادف ولا بالتجديف، ما بقاش كيقوم ديك المهام ديالو، المهام السياحيه. ولاو دابا هاد المراكب هادو كاملين يديروا الشباك في الواد، اولا ملي كيكون البحر طايح كيخرجوا يديروا شي دوره في هاد الجوايع هادو. المهم تحياتي لجميع البحارة العرايش، واللي عنده شي معلومة يخليها لنا في التعاليق. هذا هو الشاطئ كما كتشوفوا. ننتقلوا دابا هنايا، صافي كما كتشوفوا الشاطئ كامل غادي هكا. المهم وكذلك عاوتاني هاد الجهة هادي الشاطئ راه كيمتد حتى لمدينة طنجه، حتى المحيط، حتى البحر الابيض المتوسط. المهم دابا حنا فاين؟ هذا بحر المحيط الاطلسي هذاك، وهذا المحيط الاطلسي هذا كيبقى طالع الشمال حتى البحر الابيض المتوسط، كيتلاقى تما في مدينة طنجه. المهم هذا كامل شاطئ رملي، ومن هنايا كيمشي كامل شاطئ صخري الى حتى القويره. تبارك الله عليكم. مدينة لكسوس، هاي مدينة لكسوس الأثرية، هاي أو الشميش، قريبا نديرو فيديو على مدينة الشميش، فيديو خاص على مدينة الشميش. الشمس هنايا الساعة تشير يمكن 11.